المنتخب المغربي وصل للمربع الذهبي في قطر 2022. اليوم في الولايات المتحدة الأمريكية، كندا، المكسيك، من الأقرب الذهاب بعيدا من هذه المنتخبات، ونتمنى يكون المنتخب التونسي طبعا. نتمنى أن تكون تونس، لكن نحكي مقارنة باللاعبين، بالجاهزية الفنية، بالإمكانيات الموجودة، بالعناصر اللي تلعب في أقوى البطولات. هو ما نختلفوش اثنين، أنه الحقيقة المنتخب المغربي هو اللي الأقرب. تشوف النجوم اللي عنده وتشوف أنا الثقة خاصة اللي كسبها والخبرة اللي كسبها في كأس العالم في قطر، بوصوله معناها الرابع خلينا نقولوا عالميا. الحقيقه نتصور انه المنتخب المغربي بالنجوم نتاعو هو الاقرب، وعنده لاعبين معنا يلعبوا في نوادي كبيره، عنده مدرب كيف شاب وممتاز الحقيقه، ويعرف معناها اللاعبين. الجزائر زاد كيف هما كلهم متقاربين، ولكن خلينا نقولوا المغرب فايت شويه الحقيقه. مجدي شنو رايك؟ فنيا المنتخب المغربي عنده لاعبين على مستوى عالي جدا، يلعبوا في فرق كبيره برشا. دونك بالنسبه لك انت المغرب وانت وعمار، المغرب افضل من الجزائر ومصر وتونس فنيا نحكي فنيا وقيمه اللاعبين اللي ينشطوا خارج معناها المغرب ويلعبوا في الانديه معناها يلعبوا فيها، فنيا بعد المغرب على المنتخب الجزائري. المنتخب الجزائري عنده لاعبين زاد كيف ينشطوا ولكن المغرب كي تشوف معناها المجموعه كامله وحتى الاحتياطيين يلعبوا في جمعيات كبار. يمكن اللي يخليك انت احنا متاثرين، لانه المنتخب المغربي كان يحكي عمار عمل انجاز برفورمانس كبيره، عمل انجاز وخذ خبره، وصل كاس قطر وصل الدور نصف نهائي. المنتخب الجزائري غايب على كاس العالم الاخيره كما المنتخب المصري، لكن عنده لاعبين على مستوى عالي جدا، عنده لاعبين على مستوى عالي جدا، وممكن عنده الروح الانتصاريه الكبيره، وحب يعني يثبت الذات نتاعو كما عمل المنتخب المغربي في قطر، باش يحاول انه يعمل انجاز، لانه يبقى بلد نتاع كوره نتاع لاعبين نتاع نجوم يلعبوا كلهم على مستوى عالي وعالي جدا. وفي كل الاصناف قاعدين يتالقوا على المستوى الافريقي وعلى المستوى الدولي. طلع البارة برشا المغرب بطبيعه الحال. شوف كي تلقى لي جون نتاعو يلعبوا في ريال مدريد وفي برشلونه ويلعبوا في البي اس جي ويلعبوا في اعتى الفرق العالميه، عادي باش نيفو يطلع، وعادي باش يوصلوا لادوار متقدمه. وفما الحقيقه سياسه نتاع كره قدم في المغرب متطوره ومتطوره جدا. الاكاديميات متطورين، الاستقطاب اللاعبين اللي حكينا عليه توا في تونس قاعدين نعملوا فيه، ان شاء الله يعطي اكله في المستقبل القريب. قبل كل شيء نباركوا المنتخبات العربيه هذه اللي لاول مره يكونوا 4 منتخبات عربيه موجودين في كاس عالميه. هذا هو انجاز الفرق العربيه واللي عندهم ما يقولوا في رواحهم. او ثاني حاجه المنتخب السعودي راه ما ترشحش ان شاء الله يكمل المنتخب السعودي. العراق احنا قبل فما قطر والامارات، والاردن زاد، الاردن ترشحت. قبل كل شيء عربيه فما نتمناو المنتخبات هذم باش يكونوا موجودين في الدور الثاني قبل ما نخموا معناتها باش يعملوا نتائج باهره، خاطر سي ان اوبجيكتيف بالنسبه للمنتخب الوطني التونسي. الجزائر وصلت معناتها في الدور الثاني، المنتخب المصري كيف ان شاء الله المنتخبات هذوما سيرتو المغرب اللي عندها عديد اللاعبين الممتازين، نتصور معناتها باش يمشي اكثر من المنتخبات الجزائر ولا مصر. واضح، يعطيك الصحه صالح. بالمغرب والجزائر افضل منتخب بالنسبه لك انت؟ المغرب شبدوا واضحين، ما الكره فيهاش عاطفه. اليوم المغرب منتخب المغرب يوصل لدور نصف نهائي، انجاز رياضي مهم. الملاعبيه اللي موجودين لوساتور معناتها قاعدة موجوده، وبالعكس زادت كبرت وزادت مشيت لقدام. واقعيا اليوم هذا حسب التصويره الكل شنو تعطي المغرب اليوم، ولات عنده اكسبيريونس، ولات عنده سافوار فير، ولات عنده ثقه زاد، خاطر الثقه راهي مهمه. كنا بنحكيو على التراديسيون، انك عندك باش تنجم توصل ادوار متقدمه في كاس العالم وتكون البلد العربي الوحيد اللي يوصل للدور نصف نهائي ويشيد به العالم، هذه في حد ذاتها معناتها تعطيه معناتها حافز معنوي مهم برشا. بالنسبه لي انا المنتخب المغربي اكثر فريق مؤهل، انا قلت لك حتى من اكثر من الناس اللي متنبأه انه المنتخب المغربي نجم يوصل للدور نصف النهائي. تراوشي مسابقه كاس افريقيا اللي باش تحتضنها المغرب باش تكون مقياس حقيقي لتقييم معناها مستوى هذه المنتخبات، تحكيو على المنتخب التونسي المصري المغربي والجزائري اللي باش يمثلوا القاره الافريقيه كمنتخبات شمال افريقيا في كاس العالم، باش تكون مقياس حقيقي لمستواهم والى اي مدى يمكن ان نمشيو في المونديال. اكيد عادل، اكيد، لانه كاس افريقيا هي اكبر بطوله باش تصير قبل كاس العالم، والمنافسات تكون مباشره، يعني المنتخب التونسي ولا المنتخب الجزائري ولا المنتخب المغربي والمنتخب المصري دورهم انه يمشيوا يكونوا موجودين في المربع الاخير.
ما دامك انت مترشح لكاس العالم باش تحاول انك تكون موجود في المربع الاخير. هوني نحكيو قبيله عادل على المنتخبات العربيه بتاع شمال افريقيا، تنساوش راه المنتخب التونسي مهما كان اللي احنا ما عندناش القوه نتاع المغرب والقوه نتاع المنتخب الجزائري والمنتخب المصري، شوف عدد السكان في الجزائر قداش، شوف عدد السكان في المغرب قداش، واحنا 12 مليون ساكن، عندنا مشاكل في البطوله، عندنا مشاكل نتاع ملاعب، برغم هذا راهو انجاز المنتخب التونسي النتائج اللي حققها تبقى انجاز. من بعد نمشيو لبعيد على مستوى كاس العالم، ممكن وكنا نلعبوا مع منتخبات المغرب العربي، الجزائر والمغرب ومصر نربحوهم وثيرين ماتشات، حتى في الماتش امريكان مع المغرب كنا نجموا نخرجوا ماتش نيول على الاقل ولا نمركيو. هذاك حبيت نقول لك عادل ما يسجل المنتخب المغربي. قادرين احنا نعملوا مفاجاه، وكاس افريقيا كما كنت تقول باش تكون يعني مناسبه ان المنتخب التونسي يتعدى الحافز النفسي مقارنه بالمنتخبات هذه.